حاجة اخرى اللي فهمت من بعد مده، من بعد دات لي شحال ديال الوقت، هو انني كنت، عرفتي هاد الحاجة كتعصبني ملي كنهضر عليها، كنت كنبغي نتحكم في الوقت ديالي، كنقبط la journée ديالي، كنبغي زعما نكون organisée، وباش نحيد داك العكز ونقول انا عارفه شنو غندير، كندير à la lettre شنو خصني ندير. 9 ل 12 خدامه، هادي غنرجع، هادي نمشي لهنا، هادي نحط، هادي غندير راسها في هاد الوقيته، غنخدم في ال PC في هاد الوقيته، غنخدم على هادي في هاد الوقيته. داكشي بالدقايق راه il te fatigue، كيعييك mentalement، كتحسي براسك كارهه الا ما وصلتيش لداكشي اللي كتبتي à la lettre، كتحسي براسك مزيره في الوقت، ضاغطة على راسك، داكشي كيعيك اكثر ما انك ديري داكشي. شتي ديك l'organisation اللي كتحطي، effort اللي كتبوتي في داكشي اللي كتحطيه اكثر من النتيجة اللي كتخرجي منها. فالنهار تعلمت انني نحط داكشي ما قل ودل في النهار ديالي، ما نحطش انا جريدة ديال شنو خصني ندير في النهار، كنحط les urgent و important في النهار ديالي. ما نكتبش انا نبقى نكتب نغسل الماعن ولا نبقى ندير دوك les petits détails، هادوك خليهم في ton organisation وكيفاش كدوزي نهارك. mais الحوايج اللي باغا ندير مهمين كنحطهم. ثلاثة د الحوايج مهمين في النهار. انت كباديه حاجة وحده مهمة في النهار، الا كنتي معكازه ميته ما كتقدي ديري والو في حياتك. voilà. حاجة اخرى اللي تقد تعاونك، اللي عاونتني انا باش نحيد العكز وتولي هذيك الحاجة مولفاها في حياتي. الا قلت لك دابا انت قبل ما تنعسي تقدري تكوني كديري skin care، الا ما كنتيش معكازه لديك الدرجة ديال عاود ما ديريش حتى زعما شي حاجة بسيطة skin care ولا تغسلي سنانك، هذاك كندخلو في مشكل اخر. يعني يقد الواحد يقد يكون dépressé، ما فيه حتى ما يديها في راسو، ما يدوش، ما يقد راسو، هذاك مشكل اخر. mais parlons ديال les gens، انسان عادي اللي كيغسل سنانو قبل ما ينعس، فبطبيعه الحال une fois هادي يبغي ينعس كيفكر انه خصو يغسل سنانو، donc ولات واحد l'habitude، كتولي habitude متعلقه بواحد l'habitude اللي كديري بحال النعاس، الفياق. يعني ما تكونش حياتك ما عندهاش واحد الروتين. الروتين هو اللي كيقاد لنا حياتنا، هو اللي كينظم لينا الهيكل ديال حياتنا. donc انايا غادي نعرف راسي الصباح كنوض كناخذ قهوتي، غادي نقول voilà هاد الحاجة اللي باغا انا ندير غنحاول نحطها مور ولا قبل شي حاجة اللي انا مولفه كندير في حياتي. مين كنحطها في واحد البلاصة بحال انا قبل ما نعس هذا نقرا صفحة من هذا الكتاب، كتبدا مع الوقت كتولي habitude. قبل ما نعس هادي نتفرج ولا هادي نتفرج في هذا الفيديو ونسمع l'anglais، نسمع لهذا الفيديو، كتولي بحال une habitude. donc كنحطو des habitudes جداد متعلقين ب des habitudes اللي عندنا قدام في حياتنا ومولفين بهم وما عندناش معاهم مشكل، ما كندبزوش مع راسنا على ودياتهم، déjà عندنا ancré في حياتنا. شي مرات والله لو شي مرات تقدري تكوني هي عيانه، تقدري تكوني هي دزتي من حوايج صعاب في حياتك، تقدري تكوني في واحد ال burn-out، donc ردي البال كيفاش انت كتحسي. كنتي عاوتاني عيانه حبسي، حبسي كاع، تقدري ما ديري والو، حبسي واحد الوقيته un repos باش ترجعي بقوة اكثر، باش تعطي راسك ثقة بكثر، ترجعي بحيويه اكثر. ديري شي حاجة اللي كتعجبك، المهم انك تخرجي من la zone de confort، ديري شي حوايج اللي كيعجبوك، سافري، حبسي كاع من الخدمة une période باش ترجعي بقوة اكثر، حيت تقدري تكوني émotionnellement عييتي وباغا انك ديري حوايج اللي يخليوك هي ترتاحي. واحد الحاجة اللي مهمه، تعلمي تقولي لا. هتقولي لي هدى اجاب العكز نتعلم نقول لا. تعلمي تقولي لا للحوايج اللي كيستنزفوا الطاقة ديالك، حيت ما هتقولي لي نتيا معكازه او ما قاداش ديري شي حوايج الا وطاقتك ما كتمشيش في حياتك. الشخص نتيا ماشي هو الشخص المهم في حياتك، ان الطاقة ديالك كتمشي لناس اخرين، ناس اللي peut-être toxiques في حياتك كيستنزفوا ديك الطاقه، انك peut-être كتهتمي بالناس الاخرين اكثر ما كتهتمي براسك، كتهتمي بحياتهم، كتكوتشيهم اكثر ما كتكوتشي راسك. فردي البال الطاقة ديالك اليومية فين كتمشي. داكشي علاش نرجعوا لنقطة مهمه، ديري ليا un track، زعما اش كيتسمى، ما عرفتش شنو سميتو، بحال كتعرفي نهارك فين كيمشي، كتحطي، سمحوا لي كنشوف، bon، كتحطي نهارك، كتقولي هاش من كيدوز نهار، كتقولي كتبيه كاع، قيديه انت، ها شنو درت في هذا النهار، ها شنو درت في نهار الثلاث، في الاربع، الخميس. من بعد كتشوفي la semaine ديالك، ah bon انا كندوز ساعتين كنهضر مع هاد la personne، علاش؟ باش نعاونو في المشكل ديالو. كندوز 4 السوايع باش نخرج مع هاد الناس اللي انا ديك البلاصة اصلا ما باغاش نمشي ليها، وهي حيت خايفة نبقى بوحديتي كنمشي معاهم. كندوز 6 ديال السوايع كنعاون الناس يخدموا حوايجهم وانا ما كنعاونش راسي ندير نخدم على راسي. فهنا كتعرفي كاين مشكل، كاين مشكل انك كتعاوني الناس. ما عندكش des plans في حياتك، كما كنقولوا الريح اللي جاي يديك، كتمشي مع اي واحد قال لك ديري شي حاجة ولا تخرجي معاه حيت خايفة تبقاي بوحدك. موضوع اخر، ردي البال l'énergie ديالك فين كتمشي. في الاول من كنبغيو نبدلو حياتنا كنقبطوا l'énergie كاملة كنحطوها على راسنا، واخا نعرفو نبقاو بوحدنا، واخا نعرفو نغربلو الناس اللي ما كينفعونا بوالو في حياتنا. نهار توصلي لهاد الوعي ديال تغربلي ليا الناس اللي ما كيفيدوك والو في حياتك، تولي عندك la capacité تخرجي ناس من حياتك هي باش توصلي لاهدافك وباش تكوني فخورة براسك، راكي وصلتي. حيت la capacité وديك القدرة نتاع تخرجي ناس عزازين عليك ولكن toxiques، ما نافعينكش، يحيدوا لك الطاقة ديالك، فيهم قوة النقير، قوة l'énergie négative. ما كنهضرلكش على صحابك اللي قراب ليك اللي كتعاونيهم وكيعاونوك وداكشي متبادل، كنهضر لك على الناس اللي ما كيعاونوكش vraiment. alors انت كتحسي بهم مهمين في حياتك حيت هي باش ما تبقايش بوحدك، هي باش ما تحسيش بديك الوحده. donc شي مرات في حياتنا خصنا نجلسوا مع راسنا، نجلسوا الارض ونشوفوا شنو هما الحوايج اللي خصنا نبدلو في حياتنا. نغربلو ليا الناس، نغربلو les habitudes اللي ما كينفعوني والو في حياتي، نغربل الناس اللي كيضيعوا ليا وقتي واخا نعرف نبقى بوحدي، ونخلي l'espace، نخلي espace للناس جداد. شتي من كنغربل وكتولي عندي espace في حياتي خاويه، هادي نخلي l'énergie ديالي تجذب ليا ناس l'énergie ديالهم بحال ديالي، اللي ناس هادي يعاونوني ونعاونهم. OK، نزيدكم هذيك بونيوس، اخر حاجة في la vidéo، هو نهضر مع راسي، نهضر مع la version اللي انا باغا نوصل ليها. واحد النهار شنو درت؟ تخيلوا معايا، كاينه واحد l'option ديال انك تكتبي رسالة لراسك. الا بغيتو نخلي لكم ال site فين تقدي تكتبي رسالة لراسك من هنا 6 شهور، من لهنا عام، وكتعاود توصلك في داك التاريخ اللي كتبتي انت في ال site. بحال دابا انا غنقول من هنا la fin d'année بغيت هاد la lettre هادي توصلني. في ديك la lettre والله في الاول كتجيك اش غنكتب راسي، une fois كتبداي تكتبي كيخرجوا مشاعر ما عارفاهمش، كيخرجوا شي حوايج، c'est comme une thérapie الكتابه، كيخرجوا شي حوايج اللي ما توقعتيش كاع انت كتفكري فيهم. كتهضري بواحد الحنيه، بواحد الحب مع راسك. ها انا هدى، ها voilà كيفاش بغينا نكونوا، فين بغينا نشوفوا راسنا، الحوايج اللي باغيين نوصلوا ليهم. فكتهضري مع راسك وكتكوني واعية بديك la version اللي باغا توصلي ليها، فكتخليها معاك ديما في الحياة اليوميه. كتقولي انا واش la version اللي باغا نوصل ليها، واش الا كانت كتشوف فيا دابا هتكون فخورة على هادشي اللي كندير؟ هتبغي تاكلي شي ماكله ماشي healthy، هتقولي واش ديك la version اللي انا باغا نوصل ليها ولا taille اللي باغا نوصل ليها هادي نوصل ليها الا بقيت كندير هادشي اللي كندير دابا؟ donc تخيلي ليا هاد الشخص اللي باغا توصلي ليه، هاد la personne الفن الغزال الزويونه، كيفاش باغاها تكون، les détails ديالها، حياتها، les habitudes اللي باغاها تكون عندها. المهم تخيليها، خدمي l'imagination ديالك في حوايج زوينين بحال هكا. la personne اللي هتوصلي ليها، la personne اللي كتعاينك، هي واحد la personne اللي ما كتغوتش عليك، واحد la personne اللي ما كتكرهكش، واحد la personne اللي ما كتلومكش، واحد la personne اللي كتبغيك، اللي باغاك انك تفوكسي على راسك، توصلي وتحيدي داك العجز، حيت حتى واحد ما هيجي ينقذك، حتى واحد ما هيقول لك نوضي من غير والديك اللي داروها. صافي، ديك الخدمة داروها مساكن من كنتي صغيره، دابا عولي ليا على راسك. فهمي هاد القضيه، راه كاينين شي ناس واصلين في حياتهم لشي حوايج extraordinaires، شي حوايج اللي انتي بعقلك كتقولي واو. donc كيفاش انا غنبقى نقول، ماشي كنكومباري راسي، هادي c'est une comparaison positive، كيفاش انا غنبقى نقول حوايج صغار بحال هادو باقا واحله معاهم؟ خصني نتواقد، خصني نوض، خصني نفهم باللي راه الوقت كيدوز دغيا، باللي خصني نفيكسي des objectifs وخصني نبدا ليهم شوية بشويه، ما نطيرش. باش نساليو هاد الفيديو بغيت نقول لك بلي انت راكي ما معطلاش، ماشي شخص فاشل، ماشي شخص معكاز، انت هي واحد la personne اللي مازال ما عارفه منين تبدا، مازال ما عارفه شنو خصها دير، مازال ما لقات المعلومات اللي بحال كتسمع وتطبقهم في حياتها، ماشي هي تسمعهم. donc حاولي تاخدي حاجة وحده من la vidéo، طبقيها وبداي شوية بشويه. حنا ال slogan ديالنا في هاد la chaîne step by step، وان شاء الله اي بنيته غزاله كتفرج فيا توصل داكشي اللي بغات. كنبغيكم بزاف ونشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله.